مرحبا جماعة، كيفكم؟ شو اخباركم؟ بتمنى الكل يكون بألف خير وسلامة. رجعت لكم اليوم بفيديو جديد عن لعبة DayZ، وفيديو اليوم ان شاء الله رح نحكي عن كيف تعملوا local server بلعبة DayZ، يعني كيف تعملوا server لحالكم انتو بس بدون ما يكون في لاعبين تانيين موجودين على ال server. يعني رح تلعبوا DayZ مثل ما هي، في zombies وفي حيوانات وفي كل شيء، في loot، loot ب respawn وبيروح ب respawn، تعملوا base كم، ولكن انه ما رح يكون في حدا تاني موجود على ال server. يعني رح تكون اللعبة PvE. هي للعالم اللي بيحبوا يلعبوا DayZ بدون ما حدا تاني يجي يخرب عليهم ويقتلهم او ياخذ loot هم، فهي بتوقع الفيديو انه رح يستفادوا منه هيك نوعية من اللاعبين. طيب، بتروح اول شيء على Steam. اول شيء لازم تكون مشتري DayZ طبعا. ما بعرف اذا بزبط على ال DayZ crack، فانا بحكي عن يعني بالفيديو هذا رح احكي فقط للي شاري اللعبة. اول خطوة تعملوها بعد ما تنزلوا DayZ طبعا، بتكبسوا هون وبتحطوا صح على علامة tools، وبعدها بتجوا تكبسوا هون DayZ وبتكتبوا DayZ، وبتجوا على DayZ server تكبسوا left click عليها وبتنزلوها. انا already منزلها عندي، بس تعملوا لها install بصير عندكم ايقونة هون على سطح المكتب اسمها DayZ server. طيب، بعد ما نزلناها بنجي بنرجع نفتح Steam وبنروح على DayZ server، بنكبس ال right click عليها وبنروح properties ونجي على جنرال اول وحدة، وبتحطوا الكتابة اللي انا كاتبها هون. طبعا رح اخلي لكم اياها بصندوق الوصف، بتعملوها نسخ وبتنسخوها هون. بعد ما خلصتوا تكبسوا X و بتروحوا تفتحوا ملف DayZ، المكان يلي انتم منزلينها عندكم على ال PC. هلا اذا ما بتعرفوا وين منزلين عندكم على ال PC، بس بترجعوا تفتحوا Steam، تروحوا right click على DayZ، properties، وبتجوا هون installed files، browse. يلا، okay، هي مفتوحة already عندي. تمام، بتطلع لكم المكان يلي انتم منزلين DayZ عليها. بتجوا تكبسوا common وبتجوا على DayZ server اللي منزلينها قبل شوي، تفتحوها تطلع لكم الصفحة هاي. هون عندكم server dz.cfg، الملف هذا تحطوا right click عليه وبتفتحوه بأي text editor عندكم موجود. أنا عندي ال Notepad++. طيب، بعد ما فتحتوا ال CFG file هاد، بتغيروا اسم ال server، بتحطوا اي server، اي اسم بدكم. انا مثلا حطيته دليل server، وبتعملوا save، تكبسوا هون save وبتسكروها. خلص، هي هي. هلا شو بدنا نعمل؟ نفتح DayZ server. اول شي بنعمله بعد ما شغلناه بدنا نستنى تقريبا شي 30 ثانية. خلص ناقص، وبنجي هون نفتح DayZ وبنروح servers وبنروح LAN. هون بتلاقوا ال server تبعكم، تحطوا join وبت join وا على ال server. طيب، مثل ما انكم شايفين يا جماعة respawn ني، وهلا بصير بلعب وبروح ببني base وبعمل يلي بدي اياه، ولكن ما في على ال server حدا غيري. طيب، بتمنى انكم استفدتوا من الفيديو يا جماعة. اذا استفدتوا حطوا لي like على الفيديو وحطوا لي comment حلو مثلكم. بتمنى لكم يوم حلو، وسلام.